ضاقت أرضنا الواسعة، ضاقت من قسى الفاجعة، عيني بالأسى دمعة، ضاعت راحتي والهنا. هذه المرثية من كلمات الشاعر علي بن عبد الله مفلح البداي، يرثيبها بعد وفاة المقبول له بإذن الله شقيقه فايز عبد الله مفلح البداي. بسم الله علي قد بداوع من علم الأزادي وقع، يلا وانت طب الوجاوع داوي كامل أحزاننا. ضاقت أرضنا الواسعة، ضاقت من قسى الفاجعة، عيني بالأسى دمعة، ضاقت راحتي والهنا. موت الأخ كالسيف حاود يقطع بالكبد والفؤاد، حني الحيود الشداد ما قد حد حزن مثلنا. في يوم الخميس النبا خيم فوق عزلة سبا، والقرية ديار الأبا حنت من قسى وجاعنا. نكسى منها حادثة بالليل والبشر راقدة، حول الساعة الواحدة قبل الفجر زاد العنا. نادوني بصوت الفجاوع فايز يا علي قد وقع، في حفرة لها مرتفع عاجل وانطلق نحونا. قام عبد الله من بقعته والدمعة على مقلته، والدخي على جيته وصلناه بسرعة أكيد للمشفى وعند الطبيب. قالوا قد شقيقك أصيب بالجلطة وحاله كئيب، والأوجاع ذي فيه تزيد. قالوا مات والروح موت، ضاقت من جميع الجهات وعياني دماء باكيات، يا ليت اننا متنا. والله ما طعمنا الهنا في دنيا التعب والعناء، والموت شلخي مننا بالرغم انه كان شديد. حني الحدا واحزني بعد الاخ ذي سابني، موتك يا اخي هزني خلاني لحالي وحيد. وصلناه لحارته وامي الوالده شافته، كم حزنت على فرقته يبكي من بكاها الحديد. موتك زاد كل الحزان يوم شفتك بوسط الكفن، ليت احنا رحلنا معان اهون من سنين العنا. وابني بعد موته غبون فلت اسرته والبنون، اولاده بدمع العيون قدهم بالحزن دمعنا. يا قهري ويا حسرتي من حسرة ابي واخوتي، يا فايز عليك دمعتي تنزف من دم جراحنا. بكتب تعزيه للاسف من دمع العيون ذي ذراف، جرحي بعد فايز نزاف يا اخي زادت آلامنا. يا به بعد موت الشقيق اصبر واحتسب لا تضيق، حتى لو بقلبك حريق دمعك غاليه عننا. يمه وانت تصبري لا تبكي وتتحسري، بالاحزان لا تسهري الله يحفظ شي يمنا.